كلتك حوته ان شاء الله. حوته ان شاء الله، وتفتكين مني وافتك من الدنيا. سلام، شلونكم؟ شو اخباركم يا احلى ربع يا ربع مريوم؟ اوكي ادري دخول مفاجئ. المهم انا حما عايشه بسياره. اليوم قررنا نسوي فلوج. فلوجنا اليوم عبارة عن نشوي على البحر أنا وعايشة ولوني. بس تخيلوا إن عايشة عبالها إن إحنا اليوم في شهر رمضان. اليوم عايشة عبالها إن إحنا رمضان. وصلنا المكان اللي المفروض نقعد فيه الحمد لله لحين ما راحت الشمس. هذا هو المكان. تذكرون يوم العيد الوطني السعودي ان هني صورنا نفس المكان. فالحين راح نجهز القعدات وكل شيء ويلا. هلا هلالك يا رمضان. ايوه كل شيء ستايل وجو رمضان جايبه شكلها جايبه القعدات مال رمضان. لا جميل جميل. أهلا رمضان يا جماعة. للطلب والاستفسار جلسات رمضانية، خلفيات رمضانية. وبس يا جماعة تخيلوا صار لنا من متى ننطر لوني. تعالي يمي. متى؟ صارنا ساعة. يعني الفيديو صدق ترى المفروض صدق يعني هالمقلب يكون صجي، لأن صدق هاي الفيديو باكر يعني اليوم قاعد اصوره عشان باكر انزله لكم والشمس بتروح وما سوينا شيء. ما قدرت اصور لكم شيء في الشمس. انزين وخلاص يعني ما اعرف شنو، ما ادري صدق ما ادري. فالمقلب اللي اصلا انا مخططه ان اسوي فيها مقلب، المقلب شكله بيكون صدق ينقلب صدق. والله يا جماعه يعني احنا مقررين ان نتجمع نقعد هني 4:30. الحين الساعة كم؟ تخيلوا 5:25. ما صدق. الجو وايد حلو، المنظر حلو. هاي الشيء اللي مخلينا تشيل وريلاكس. شنو شعري في حلجك؟ عادي كل شعر بنات. ياو اوكي اسفة باي. اوكي الخطة كالآتي. اول ما تجيلوني انا بعصب وبقول خلاص ما بنصور انزين وبنشيل اغراضنا وبنسوي روحنا قاعد نشيل الاغراض. بس المشكلة الساعة 5:32 دقيقة للحين ما وصلت. توها متحركة دقيقة لا ما وصلت يعني ما ادري صدق. لا صدق يعني ما قاعد تفكر ان انا باكر بنزل حلقة. القعدة اخترب كل شيء اختراب يعني. انا بعد انا طول اليوم تشل ومستانسة يعني. رفيجاتي كانوا عندي من امس، ناموا عندي قاعده وعندي وايد كنا تشل من امس لليوم. فان الحين المفروض انا اكمل يومي بحب وبوناسه. يوم الثاني لوني خربت كل شيء. انا جوعانه وانا بعد جوعانه. ما تغديت عدل. انا ما تغديت نهائيا. انا اسفه عايشه. اتاسف لك مسحيها في وجهي. لا مسحها بس شنو عذرها يعني. عمري تخيلوا يا جماعه خلاص بدت تظلم الدنيا. عايشة قاعدة تاكل شيبس. تخيلوا المشكلة عندنا مشويات في السيارة يعني عندنا لحم يعني ما ادري. ما صدق والله يعني صدق احيانا انا قاعد اتنرفز منها. ما ادري هاي مواعيد العرب. استغفر الله العلي العظيم. ما اعرف ما ادري. So much later that the old narrator got tired of waiting and they had to hire a new one. يا جماعة لوني حاليا قاعد تتصل. الو مريم، هو بنيه بندش عن طريق وين؟ يعني انا وصلت ترى عند بيتك. ايش دخل عند بيتي؟ قاعده اقول لك تعالي وصورت لك فيديو. ترى بقول لك اي حبيبتي هذا ما يدلي، ترى هذا ما يدلي. زين تدري انا الحين ترى راح انا بطلع مثلا انا وين بيتك وين اروح؟ ومري خل عايشه تكلمك لحظه. اوكي انت الحين عند بيت مريم ولا استديو؟ انا بقول لك شيء مو مريم الاستديو. انا عند الاشاره حق قدامي البراده. تشوفي البراده اللي ببيت مريم اللي عند الاشاره. اي انزين تمام. البرادة على يسارك. اي انزين كامله كله سيده بتشوفي كله فنادق وعمارات مرة شنو لا. صح انزين ويا الشارع تروحين يسار. شو رايكم في الوقفه؟ قصدك في التوقيت. زين شلون ما بقدر اصور في كذي. لا ما اقدر اصور راحت الشمس ترى. لوني انت ضايع بالساعه والله ما نعرف نصور فيك انا. زين انا اقترح نصور يوم ثاني خلاص. ترى راحت الشمس ما اقدر اصور. ما اقدر اصور لوني ظلام. الكاميرا ما فيها اضاءة. نشغل فلاشات طول الوقت.
لوني ترى الساعة 7 لازم أنا أمشي بعد. شوف راح نتأخر. الساعة 7 تمشي لحد يسوي شوي تبو ساعة. ايه المفروض من الساعة 4:30 احنا هني ترى. ساكتة يا جماعة تشوفوها؟ هاي عايشة مثلي عصبة. ما أدري يعني صراحة لوني يعني ما أدري بس 7 لازم تجي عشان تعالوا المقايمة. يعني شيء طبيعي، التصوير كله اغتراب، لا منايات لا آلائيات، والحين هذه امها بتناديها وانت تاخرتي. قلت ماما احب اقعد ويا رابط. الحين انتوا هاي المكان يكفيكم؟ الحين ما ادري ما اعرف. انا في موضوع وهي في موضوع. عصبي انا اقول نشيل الاغراض ونصور يوم ثاني خلاص. الحين بقول لكم شيء، انتوا ناطريني لما يجيكم، كان قبل لا يجي انتوا خلاص ترى يصير، انتوا اللي واقفين في مخكم ترى يصير. شلون يصير؟ فهميني. ترى في ستاند انا جايبته. زين وين الاضاءات؟ باي اضاءة اصور؟ يعني انا كان في بالي من الساعة 4:30 لما تغيب الشمس هاي تصويري. صدقيني انا غلطانة، انا ادري ان انا غلطانة، بس صدقيني ضعف. ايه انا قاعدة استوعب، يعني هي بتمشي عقب ساعة، مو مستوعبة ايش قاعد يصير معاي اليوم. زين قولي حق امك ان انت بتين الساعة 8. استغفر الله يا جماعة. ما صدق ما عندها احساس لوني، ما قاعد تحس، ما عندها اي احساس. يا الله يعني ما ادري صدق شلون بصور لكم في العراء ذي اللي انا فيها. يعني اذا خلينا تصوير يوم ثاني بعد الحين وانا باكر ما عندي حلقة انزلها، شنو بنزل اليوم؟ خلص يعني شنو اصور؟ ما ادري ترى المغلب ذي المفروض يكون مغلب، ترى يا جماعة انقلب صج، لانه صج الموضوع صجي. ما ادري كميته يحتاج المهم يا جماعة حاليا قاعدين نجهز. ان شاء الله اتمنى ان التصوير يكون واضح بالنسبة لكم وكل شيء يكون اوكي. مريوم تحاول تهف. ولعنا النار، كل شيء اوكي يا جماعة. والحين راح نحط المشويات واللحم. الظفري اليوم سويتهم وقاعدة على البحر الحين اشترى، يعني ان لا احد يقول لي ساعدينا. اختربه وقاعد. ها الله على هاي هالسكة. تكة عادية لازم تحطين ذاك اليوم. ايش دروني فيها؟ حطي دي عودي. كيفها عقب تقول ما حد يساعدها. هاي روب. هذه تكة روب يا جماعة، شوفوا شلون السوسي. الله هاي اللي استوى. الله احب الشحم. سيارات العسكريين اللي اكرهها هذه اللي كنت اركض وراها في طفولتي الميؤوس منها. ها عايشة رمضانيات عايشة تقدم تكة باللحم. شلون تاكل؟ شوفها لون. اوكي شلون انتي تاكلين كذي بيدها؟ شوفوا يلا حبيبتي، مو بزوارة مو برمضان والله. يبي تليفون. لحظة بعد شلون تاكلين. طريقة الأكل مالت مريوم، تاخذ صخين تتأكد إن فيهم الشحم، وبعدين شو يصير؟ الهجمة. صدق؟ اجرب يعني يفرق الطعم اذا كذي ولا كذي؟ اوه اوكي. Say bye bye to diet. وعشتوا وسلم قلبها وعنونو. نشوف الوحش اللي هنا. مع انه يعني وايد مو على حجمك، هذه حجمها، هذه الحجم. ها شوفي حبيبتي لوني قاعد اسوي لك هني ريش. انا اللي مسويتها. لوني كله عشان اليوم ما اوكلك، لان الفيديو اللي طاف انت وايد كنتي مو عاجبك اكل اليهال، فانا جبت لك اليوم اكل الوحوش. صدق حلو اكل اليهال؟ والله كان حلو، يعني في بعض حلو. ايه بتشربين؟ حلو. روح المجروح. زين احب، تعال اعطيني فلاش، خلنا احط التكه البوقيه. شنو تبون احط؟ ترى نطراي واهليني شبعت. انا ما شبعت. ها انتم ما شبعتوا؟ يلا روح عليه.
وين البقل والرويد؟ كاوى البقر والرويد. لا كله لك، كله حق لوني. هاي اللحم بس حق من؟ حق لوني. اشوف ضحكي لوني؟ لا ضحكي لا. انا ما صدق في وقت المونتاج قاعده اصور الحين عشان اركب الفيديو دايركت. المهم يا جماعه في نص قعدتنا مع لوني قررنا يعني لان المقلب الاول فشل لانه صار صج، فقررنا نمقلبها بشيء ثاني، ان انا وعايشه نتهاوش مع بعض طول الوقت ونشوف رده فعلها معانا. في النهايه لما هي تحاول تعرف شنو صاير وكذي ونشتغل في الكلام نقول لها انه مقلب. المهم تشوفوا ما يصير كذي بروح التصوير متاخر. شنو يعني؟ وهذه قاعده تاكل بعد ما يهمها شيء. والله لذيذ. ما صدق. اعطيني اياه. شوف يا الحبيب كذي وش تسوي؟ تكه سبايسي يا جماعه بنجرب الحين تكه سبايسي. اوكي مستعده؟ ما تستعد. اي مستعده. يا على الشحم. اي على اللحم والله لذيذ والله. هاي شوي حلو. سبايسي حيل. لا وتهاوشنا اليوم. وتهاوشنا اليوم. انت تهاوشون انا بخلص اكل. شت فل سبايسي حدا حار. I told you. أمبي يا ربي. What is this؟ بس خلاص عاد. عايشه لا صدق يعني. ترى بقول لك مو اللي متاخره، هي اللي متاخره. زين حتى لو هي متاخره الموضوع معاك الحين. عايشه ايش تبين؟ اقول لك صوري ليش ايش قاعد اسوي زين؟ ترى يعني انتم مو بربع صجيين. يا ما عليك منها طقطق عليك، ما عليك منها طنشيها. لا لازم عليها مني. لا اي او ماي جاد انا كل شيء. لان لو ربعي ما بيفتكرون فيني، من بيفتكر فيني؟ لا بس اوكي خلاص. احنا مفتكرين. اوكي لا صدق خلاص مريم، يعني هاي اخر طلعه وياك. كيف حدي بروفا وحتى ما بوي تبي تعالي بروحك. ترى ما افتكر فيك عبالك افتكر يعني. ترى ما همتيني لان وايد ناس دشوا حياتي وطلعوا وكلهم نفس الشيء، وعادي انت واحده منهم بعد. اهم شيء ان هي بالبسطه وانت قاعده في البسطات. لوني احنا من صجني ترى. لا من صجني ترى. لو انت تدرين هي شنو بعد مساويه انا اليوم. هلو خلاص. لا خلاص صدق. انت تدرين اول شيء الاء قالت ما بتجي، عقب منى، عقب انت سويتي سالفتك اللي ما ابي اقولها زين لان سالفتك ما تنقال. زين شو اسوي؟ غصبا عني صار الشيء. لحظه وعقب هي تاخرت زين وانا ما فكرت فيني كلك. وانا كريتش لا. زين خلاص صك الموضوع الحين لا تستعبطي. الحين انت قاعد فتحتي الموضوع قلتي ما ابي اقول قدامها مره شنو. ترى انت اللي بطلتي. انت حكيتي وخلصتي قلتي كل شيء. ايش تبين؟ هلو ترى من مساقر اصور شنو يعني؟ زين يلا كملي يا. اوكي يا جماعه فاليوم احنا ما ضحك. شلون يا جماعه؟ صورة والله العظيم. يوتيوب لا انا بصور يوتيوب شبيه. المهم يا جماعه فاحنا الحين سوينا شواء. طبعا انا شويت مثل ما شفتوا، تعبت وايد وانا قاعده اشوي، وانكسر ظهري وانا اولع النار، ولا واحده فيهم ساعدتني طبعا لانهم ربعي ويحبوني. المهم فالحين انا كليت وهم كلوا وزحروا. ايش فيك عايشه؟ لا تخزين ترى صدق قلت لك قومي بس هفي ما هفيتك. بس خلاص زي كملي سالفتك الحين، قطعي لي الكلام ذي. ترى قاعد اصور حلقه فاتمنى ذي ما تنشرينها. يا حمار قاعده اسجل انا. ايش سويت انت؟ كل يوم قاعد تخربين علي حلقاتي. يلا كل مره يصيرني تكملي سالفتك يعني لان يا ريت عورتني. لحظه لا الحلقه بدل ما ناس يدشون يشوفونها بسنابها. خلاص وقت التصوير. انا بس ابي افهم هي ايش فيها. ما يسوى علي نيتك وقاعده اكلمك عن الموضوع. عايشه لان موضوعك اللي قلتي لي اياه لو يعني ما تدري المفروض ما تكونين رفيجتي حاليا، بس انا اسفه صدق. انت غلطانه. المفترض انت ما تحكين اساسا قدام الموضوع قدام اي حد. مو لان هي جريبه فقلت ابى افضفض عرفتي؟ تفضفضين عندها ما تفضفضين عند رفيجاتها. رفيجي هي لا يا ربي خرتوني جابتها بعد. لا صدق مريوم. بس مبروك وانا زين لما ان شاء الله بقعد اصور. خلاص واقفه قاعد اكل عن شفيك اذا ما تعرفين. وقفت قلت لها ما قلت واقفاي. المهم فانا ما ابيها يعني ما ابي اقول لك اللي هي سوته. انت قاعد تصورين؟ لا فلاشتي بعد فلاش. انت انا والله عذبان مساقه تمثلون. لا ما قاعد نمثل لان بقول لك يعني الحين اذا رفيجتك اللي انت تخافين عليها تبين مصلحتها. انت عارفه هي تتحكي عن شنو؟ اكيد عارفه لان هي اليوم قايلت لي. انت اوكي عادي تقول الموضوع قدامي. خلينا ننظر لا
ما بيها تطيح من عينه. لا ما تطيح. تشوفين شكلها ما تقولين هي كذي يعني. لا عادي. صدمتني اليوم باللي سويته. حبيبتي. تدري شنو مسويه؟ اي انت لا مقلب لان الشيء صادمني يعني ما ادري اضحك اصيح. لا قولي خلاص بعد شنو؟ لا قولي. اخرته مقلب فيني. بقول اخرته تبين اقول راضية عن نفسك ان انا اقول ابي فلاش. راضية عن نفسك ان انا اقول كلبه انت مقلب مسوي فيني لا. ما اعرف هي قاعدة تقول لك من ساعة. يلا انزين بسرعه. عايش ايش موضوعك؟ يا صدق باكل تعبانه وجوعانه يلا ومتاخره بعد. كلتك حوته ان شاء الله. ان شاء الله وتفتكين مني وافتك من الدنيا. ان شاء الله تطلقون. فيك خلاص مريم خلاص كملي. عايشة لا بس خلاص كملي سالفتك بسرعه يلا ابي اكل. ايش فيك؟ خلاص كملي. الحين انا باخذكم ثنتين. يلا. اوكي يا جماعة اتمنى عجبتكم الحلقة. لوني ايش رايك؟ وايد لذيذ الاكل. استانستي ويا عايشة؟ والجو روعه. من زمان انا استانس يعوش واحبها. ايوه انا بعد يمن وايد. النتفه. لا بس قولي لي ايش رايك وانا محل. انا بس مصوره لا. لا اوكي كملي سالفتك خلاص. قاعد اسولف وياها عن باخذكم انت انت ايش الثنتين فيك؟ بحار. قاعد اصور. اوكي كملي. اخذكم انت الثنتين. لا لان يعني ما بتستحملين هي اللي سوتها شنو اليوم. بس خلاص كملي السالفه. هاي في قناه اليوتيوب. لحظة اكمل سالفتك اللي ما تنقال. شيء غريب ترى اللي قاعد يصير. لأن- شيء غريب قاعد يصير. خالص بصراحه من التصوير. المهم ان اللي كنت بقوله ان كنا متفقين نسوي اتفاق الهم. انا ادري زين انا ادري. لا لحظة قبل التصوير محتارين لان انا متاخره عليكم. لا ويت قبل ما التاخير وقبل كل شيء قبل بيوم متفقه ويا الاء ان اسوي والله عليك مقلب. بعدين الاء ما بتي قلت بسوي ويا عايشه معاك مقلب. بس المقلب اللي كنا بنسويه صار صج ان انت صار صج. انت متاخره وصج عكرتيها علينا. بس المقلب البديل ان احنا نتهاوش. فصدقت انت بعد. انا صدقت لان صدق هواشكم غريب يعني تضحك تاكل انا بروي والله تاكل بروي صاري الانترو. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. شو الانفصام جننتوني ولا لا يعني والله ما عرفت حق يوتيوب ولا سناب شات ولا هوش صدق والله صدق ما عرفت. المهم يا بس جماعه اتمنى عجبتكم الحلقه. لا تنسون لايك سبسكرايب شير وكومنت. عوج احبك وايد تموت والله. هاي وردتي ذي هذيك اليوم تبي ورد يا جماعه. لوني ما عليكم ناخذ ولي. المهم عقب ما شويت في بعد زود لا. اي في وايد. وكم هذه كنت جايبتها ب 4 دينار؟ اوكي يا جماعه لا تنسون لايك سبسكرايب شير كومنت. سناب شات واكونتاتي كل شيء وقناتها وانستغرام عايشه بيكون تحت. نحبكم وايد يا احلى ربع يا ربع مريم. مع السلامه. قولي عوش باي.